السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشوفو كيفاش نغياليزيو البروغرام اسsembleur pour le PIC 16F84. دونك اول حاجه تخص نكري واحد الدوسي باش ندير فيه لو شيما ديالي اي البروغرام اسsembleur. دونك نسميه مثلا ليد، وخاصني نمشي للبروغرام ايزيس ديالي. دونك ليكزارسيس اللي غادي نديرو دابا هو خاصنا نشعلو واحد لا ليد. دونك غادي نحتاجو البيك 16 F 84 avec une LED et la résistance. اختاروا générique. دونك قلنا غادي نحتاجو البيك 16 F 84، نحتاجو la LED avec une résistance. نغوليو هاد la LED avec le port RA0. داماس. دونك خاص هاد لا فالور دو لا ريزيستانس نديرو فيها 220 اوم. دونك كما شفتو ان البيك ديالي خدام باغ ديفو بور ايزيس ب 1 ميغا هرتز في لورلوج انترن ديالو. دونك سوا زدت لورلوج اكسترن ولا ما زدتهاش، البيك ديالي خدام ب 1 ميغا هرتز. الا دونك يمكننا نديروها ولا بلاش. دونك الا بغيتو نديروها دونك غادي نحتاجو واحد بوغ رياليزي لورلوج اكسترن. غادي نحتاجو واحد الكوارز و دو كاباسيتي. دونك غادي بوغ ايزيس غادي نكريو نديرو كريستال باش كريستال افيك كاباسيتي جينيريك. دونك قلنا غادي نحتاجو الكوارت ديالي ها هو افيك دو كاباسيتي. نغوليو هاد لي دو كاباسيتي، نغوليو les autres bornes avec les bornes de cristal. Donc à oscillateur 1 غادي نغوليهم avec les deux bornes de quartz. ونغوليو هاد les deux condensateurs à la masse. دونك ها هي الشيما ديالي. دونك دابا بقى ليا نغياليزي البروغرام ديالي. دونك في لا ميم دوسي اللي كرييت قبيله غادي دونك اول حاجه تيخص بعدا ندير اونجستري سو لو شيما ديالي في لو دوسي. نسميه مثلا ليد. دونك هاهي الشيما في الدوسي ديالي. دونك باش ندير البروغرام ديالي تيخص نكري واحد نوفو دوكيومون تكست هو اللي غادي يكون فيه البروغرام ديالي. دونك اول حاجه بالنسبه للبيك تيخص واحد دو لين سبيسيال ديالو هو باش يمكن ان هذا البروغرام اسمبلو يخدم. دونك غادي يخص واحد دو لين اللي هما دائما تيخص يكونوا اللي غادي ندير لهم كوبي كولي. راه يمكن نلقاوهم في الانترنت. دونك نديرو كوبي كولي. دونك هاد دو لين خاصهم يكونوا، راه الا ما كانوش البروغرام ديالي ما غاديش يخدم. دونك دابا غادي نكونفيغوري لي بور ديالي. دونك بالنسبه للشيما عندي ان البور هادي اون سورتي. دونك غادي ندير هاد لو بور ا اون سورتي. دونك pour la configuration des ports غادي خصني ناكسي لا باج 1. دونك البيت سيت فايل
status RP0. غنشارجي le registre work avec la valeur en hexadécimal فيما شفتو اش عرفو لنا بالهكزاديسيمال avec 00. وندي الريجستر work 13A. دونك دابا نكونفيغوريت البور ا ونسورتي. دونك خاصني دابا ناكسي للباج 0 باش ندير البروغرام ديالي. بيت كلير فايل ستاتوس RP0. البروغرام ديالي هو انني غادي نصيفط البور ا باش نالومي لا ليد. دونك غادي نشارجي الريجستر work ديالي بلا فالور اف. دونك انا تيهمني غير البور ار ا 0، لي زوطخ بور متيهمونيش، واخا ندير فيهم متيأثرش عليه. موف work فايل البور ا. دونك خصني ندير واحد لابوكل باش هاديك لا ليد وتكون دايما مشعله. دونك غادي ندير واحد go to led. دونك نسمي هاد لابوكل led. دونك لابوكل غادي تبقى تدور هنايا go to led. دونك اخر حاجه تيخص البروغرام ديالي ندير ليه عند باش تعرف ان البروغرام ديالي راه سالا بهاد الانستركسيون هادي. دونك هو البروغرام ديالي يرياليزي. دونك دابا تيبقى ليا غير دونك في لا ميم دوسي تخص نمشي ليه، ولكن هاد البلوك نوت هذا اللي رياليزي اللي فيه الكود انسامبلور تخص نشونجي ليكستونسيون ديالتو. هاد ليكستونسيون غادي بلاصه تكست غادي ندير فيها بوان ازم، حيت هاد ازم هذا هو باش البيك باش يعرف الكود اسامبلور ديالو بهاد ليكستونسيون ازم. نسميها مثلا ليد. دونك ها هو الكود اسامبلور ديالي هو هذا ليد بوان ازم. دونك ما تنساوش هاد ازم هذا نشونجيو. دونك خاص ضروري نشونجيو ليكستونسيون. دونك دابا بقى ليا لونسي لا سيمولاسيون. دونك باش البيك يعرف هاد لو فيشي غادي نمشي للسورس ندير اجوتي لو فيشي، نمشي لنوفو نقلب على داك لو فيشي في الدوسي ديالي. دونك ها هو ليد بوان ازم، ندير له اوفرير ندير اوكي ونلونسي لا سيمولاسيون ديالتي. دونك فوالا هي لا سيمولاسيون لا ليد a été allumée. Donc je vous souhaite bon courage. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.